صباح الخير يا جماعة، ازيكم؟ شاومي ميكس فولد 2. مش عارف اقول ايه. التليفون ده يا جماعة رائع جدا، تليفون من التليفونات الجميلة قوي، وسعر مش قليل، سعر غالي. شاومي بتضرب بقوة فعلا السوق في الفئة بتاعة الفولد. امكانيات جبارة، بطارية جبارة، شاشة رائعة، فيتشرز عالي جدا. ما تيجوا نشوف الحلقة لغاية اخرها عشان نعرف سعر التليفون دوت، وتقولوا لي بالمرة ايه رأيكم. ما يلا بينا، يلا. أعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات قناة ثاندر تكنولوجيا ومعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. بصراحة وانا براجع التليفون اللي معانا النهاردة من شركة شاومي الفولدبل لأوميكس فولد 2، وبقارنه ما بين امكانياته امكانيات فولد كتير جدا في السوق، زي الانر وزي السامسونج وزي تليفونات كتير قوي زي الاوبو. فوجئت ان التليفون دوت فعلا امكانياته عاليه جدا، وشاومي بتقدم قوه واداء وامكانيات عاليه قوي. اي نعم السعر مش قليل، ولكن يبقى ان هي بتقدم حاجه يعني لو نقول فوق البريميوم او اب بريميوم. هقول لكم يا جماعه فعلا تستاهل، يستحق. التليفون فعلا يستاهل سعره، ويمكن اكتر كمان، بسبب الامكانيات الخرافيه اللي احنا هنستعرضها في التليفون ده، وبسبب الاداء القوي اللي كله اتكلم عليه. مش بس في ان هو امكانيه الفولدبل، او ان هو بيتفتح وبيتقفل، وان انت تقدر تحوله لتابلت، او تقدر تحوله لمسطح تقدر تشتغل من عليه بيزنس او لا، مش بس كده كمان. الامكانيات اللي فيه بتخليه يرقى الى التليفونات اللي فيها كاميرات تقدر منها تصور وتدي لك اداء عالي وقوي، تقدر تصنع منه محتوى. فاصبح التليفون بيتمثل في كذا حاجه: جيمز او للجيمر شغال، بيزنس شغال، تصوير وتعمل منه محتوى برضه شغال. التليفون لامم كل اللي موجود في السوق، لامم الشغل كله موجود في السوق، عشان كده سعره فعلا مش قليل. ولما نستعرضه مع بعضينا وهنشوف مع بعض واحنا بنستعرض التليفون ده، هتكتشف فعلا ان انت قدام تليفون بريميوم من الطراز العالي جدا. هنستعرض النهارده التليفون اللي معانا النهارده شاومي ميكس فولد 2، ونشوف مميزاته وعيوبه والصفات المميزه ليه. ولكن قبل ما نبدا، مش هنسى زي كل مره اوصيكم واقول لكم: السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، والكومنتس، وتفعيل زر الجرس عشان يوصل لكم اخر جديد في الفيديوهات بتاعتنا. صندوق الوصف او صندوق الديسكريبشن هتلاقوا فيه لينك من شركة جوميا. خشوا خدوا فكرة عن المعدات والسيل اللي هي عاملاه اليومين دول، واشتروا معدات دعما للقناة. يلا مع بعضنا نستعرض مع بعض التليفون اللي معانا النهارده الرائع، شاومي ميكس فولد 2 الجديد، ونشوف الامكانيات الجباره بتاعته. يلا بينا. طيب، التليفون اعلن عنه في 11 اغسطس، واعلن ان هو هيتباع داخل الصين وعالميا في اخر اغسطس، ولكن اخبار ان هو هيتباع في مصر امتى حتى الان لم ترد اي اخبار مؤكده. التليفون في حاله الانفولد مساحته بتبقى 161.1 في 144 فاصلة 7 في 5.4 ملم، وفي حالة الفولد بيبقى 161.1 في 73.9 في 11.2 ملم. الوزن الرسمي بتاعه 262 جرام، والتليفون ده مدعم ان هو ياخد شريحتين اتصال. الشاشه وامكانيات الشاشه بقى، واتفرجوا على جمال امكانيات الشاشه. الشاشه الداخليه الكبيره اللي في حاله الفولد دي من نوع ال LTPO2 اوليد مليار لون، الريفريش ريت 120 هرتز، بتدعم ال HDR ال 10 بلس، دولبي فيجن، والنتس بيوصل من 1000 ل 1300 نتس. انت معاك شاشه جباره من الاخر. مساحه الشاشه دي بتبقى 8.02 انش، بقوه استحواذ 88.4% من الشاشه بالكامل، وده بيديله التفوق في عالم الفولدبل او في عالم الشاشات المطويه. ريزولوشن الشاشه 1914 في 2160 بكسل بقوه 360 بي بي اي، وده بيديله برضو القوه في الحته دي. خدوا بقى طبقه الحمايه اللي هتبقى موجوده من شركه سكوت اليو تي جي جلاس، ودي اقوى تقريبا 10 او 20 مره من الجوريلا جلاس. ودي شركه المانيه، وكنت انا قبل كده نوهت عنها في شرحي للفيفو الفي 23 اي.
وقلت لكم على قوة الشركة دي وازاي الشركة دي متفوقة ودي اللي جاية ان شاء الله في المستقبل. نيجي نتكلم بقى على الشاشة الخارجية او الصغيرة دي من النوع الاموليد، برضو مليار لون، الريفريش ريت 120 هرتز، بتدعم الاتش دي ار 10 بلس دولبي فيجن، بيوصل النتس من 1000 ل 1300 نتس. مساحة الشاشة دي 6.56 انش، ريزوليوشن 1080 في 2520 بقوة 360 بي بي اي برضو. ودي طبقة الحماية بتاعتها مش هتبقى من شركة سكوت، ولكن هتبقى كورنينج جوريلا جلاس فيكتس. بالنسبة للبلاتفورم او السيستم اللي هيدعم التليفون ده هيبقى من نوع الاندرويد 12، بالواجهة النوع الام اي يو اي فولد 13. نيجي للبروسيسور وحدث ولا حرج، اخر بروسيسور موجود في السوق من شركه كوالكوم وهو سناب دراجون 8 بلس الجيل الاول 4 نانومتر، وده زي ما احنا عارفين اوكتا كور او ثماني النواه الرئيسيه بتاعته بقوه 3.19 جيجا هرتز كورتكس اكس 2 المسمى بتاعها. الثلاث انويه المتوسطه بقوه 2.75 جيجا هرتز كورتكس اي 710، والاربع انويه الموفره للطاقه بقوه 1.80 جيجا هرتز كورتكس اي 510. الجي بي يو وحده الرسوميات من نوع الادرينو 730. وللاسف التليفون ده ما بيدعمش كروت ميموري، ولكن العزاء ان التليفون ده الذاكره بتاعته قويه، لانه بيبدا من اول ذاكره 256 جيجا بايت، 512 جيجا بايت، 1 تيرا بايت، ومن النوع اليو اف اس 3.1 باحدث حاجه موجوده. نيجي بالنسبه الرامات كلها واحده في الثلاث فئات 12 جيجا بايت، ودي برضو بتضمن له التفوق والقوه في وسط التليفونات الفولدبل اللي موجوده في السوق. نيجي بالنسبه للكاميرات اللي هنبتدي فيها بقى، نقطه القوه الرابعه تقريبا في التليفون ده، ودي مخليها قويه جدا. الكاميرا الرئيسيه العريضه 50 ميجا بكسل فتحه حادثه 1.8، بتدعم البي دي اي اف والاوتو فوكس والاو اي اس. الكاميرا التليفوتو 8 ميجا بكسل، دي الدول بكسل بي دي اف 2 اكس اوبتيكال زوم، متفوقه بقوه على التليفونات كلها الفولدبل اللي موجوده بالكاميرات دي. والكاميرا الالترا وايد بقوه 13 ميجا بكسل فتحه حادثه 2.4 الترا وايد، بتدعم البي دي اف والاو اي اس. نيجي بالنسبه للفلاش، دول فلاشين بلونين، ومدعمين العدسات من شركه لايكا. ال اي دي فلاش بيدعم تصوير اتش دي ار والبانوراما. تصوير الفيديو بيوصل ل 8 كي بفريمات 24 و30 فريم بير سكند، بيتفوق برضو بقوه عن التليفونات اللي موجوده في السوق. والكاميرا السيلفي اللي موجوده في المنتصف اعلى 20 ميجا بكسل، ودي فتحة عدسة 2.6، بتدعم تصوير اتش دي ار والبانوراما، وهي كاميرا سيلفي واحده اماميه. اي نعم ما فيش كاميرتين زي السامسونج، ولكن برضو 20 ميجا بكسل متفوقه عن السامسونج. الفيديو تصويره 1080 بكسل بفريمات 30 و60 فريم بير سكند. نيجي بالنسبه للسبيكر، الاستيريو بسماعتين اقوياء تحت واعلى، ولكن لا يدعم تركيب الجاك 3.5. والتليفون بيدعم من شركة الهارمان كاردون المخصصة أو الشركة الرائدة في علم الصوتيات والموسيقى. نيجي بالنسبه بقى لوحدات الكوميونيكيشن، طبعا تليفون بالقوه والسعر العالي اللي هنقوله، اكيد طبعا في احدث حاجه. الواي فاي باحدث حاجه بال6 اي، البلوتوث 5.2، الجي بي اس تراي باند باحدث حاجه، الان اف سي موجود، الانفراريد موجود، الراديو بس هو اللي مش موجود، واليو اس بي من نوع تايب سي 2.1 اللي موجود. نيجي بالنسبه للسنسور، الفينجر برينت تحت الشاشه موجود، مش موجود طبعا في السامسونج الكلام ده لان هي البصمه جانبيه، وموجود كل السنسورز اللي موجوده في التليفونات الفلاج شيب. البطاريه 4500 ملي امبير، معاه فاست تشارجنج 67 واط، بيشحن 100% في 40 دقيقه، بيتفوق بقوه على التليفون السامسونج الفولدبل الزد 4. الباور ديليفري من نوع 3.0 كويك تشارج 4 بلس. التليفون ده نازل منه لونين البلاك والجولد، وحان الان وقت السعر بتاعه. السعر بتاعه الاول نسخه ال 256 جيجا بايت 12 جيجا بايت رامات، ده بقوه او قصدي بسعر تقريبا 30,000 جنيه، ده قبل الضرايب كمان والجمارك. لا التليفون سعره عالي جدا بس الامكانيات بتاعته قويه متفوقه بامكانياته على كل اللي موجودين في السوق. عشان ما اطولش عليكم انا سردت لكم بس ببساطه كده، اي ملحوظه او اي اسئله او اي استفسار اتفضلوا حضراتكم ابعتوها لي في كومنتس وهرد عليكم على طول.
يا رب تكون المعلومات لاقت اعجابكم وخلتكم نصب اعينكم ان انتوا تقدروا تشتروا التليفون ده من عدمه. ما تنسوناش زي كل مره، مش هنسى اوصيكم: سبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، والكومنتس، تفعيل زر الجرس. هتلاقوا في صندوق الوصف او صندوق الديسكريبشن اسفل الفيديو، هتلاقوا في لينك من شركه جوميا. خشوا خدوا فكره واشتروا معدات دعما للقناه. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، والسلام عليكم.